سند للمسلمين. يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله، تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام. طول حياتي وفي صلاتي بدعى أصلي وراه. من أول يوم في عمري سمعت أبويا وأمي بيصلوا عليه. اللهم صل عليه. الله حببني في الإيمان، حسسني بالأمان واتعلقت بيه. أشوفك في المنام يا رسول الله، وابكي على كتفك وانام يا حبيب الله، وانول شرف لقى صحبتك وخطي في صفوف أمتك واتحامى فيك.